انه رغم التحديات، رغم المسير، رغم طول المسير، رغم ان اقدامنا تسير مشاوير طويله، تعظمك ايها الرب لانه لنا ضمان اننا سنصل الى ملء الدعوه في اسم الرب يسوع. ارفع ايدك تاني معايا واعلن كده، حتى لو مشوار طويل في اسم الرب يسوع، وحتى لو مفيش مساعدات طبيعيه، هاليلويا سيرسل الرب مساعدات فوق طبيعيه، هاليلويا. حتى لو مفيش مساعدات طبيعيه، هاليلويا. في لوكوس ما كانش في حد يسفره اشدود، هاليلويا، بس اخذه الروح وعبد في اشدود. قول له اعظمك يا رب، هاليلويا. حتى لو الامكانيات الطبيعيه مش موجوده، وعظمك لانه هذا زمن نختبر فيه الامكانيات الفوق طبيعيه في اسم الرب يسوع. عظمك لانه هذا زمن، هللويا، نؤخذ وجودك في اشدود في اسم الرب يسوع. هذا زمن يا رب الخمس خبزات والسمكتين اللي شبعوا الاف والاف والاف. هذا زمن التضاعف، هذا زمن المعجزات، اشتركوا.
وملجأ وعزه ما نسيت